اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لو قلت لك ان النهارده هنعمل اكله حلوه قوي، وعايزه اقول لك ان انا عملت كميه كبيره بشويه بصل وحته لحمه زي ما هتشوفي دلوقتي. يعني تقريبا 350 جرام من اللحمه، مش اكتر من كده. عملت بيها كميه ما شاء الله زي ما انت هتشوفي كده دلوقتي. وكمان سويتها بطريقه مختلفه جدا. لو قلت لك ان انا سويت الاكل ده في البطرمان هتصدقيني؟ لو قلت لك انا سويت الاكل ده في البطرمان هنشوف. بصي يا ستي الكل، هاتي كميه من البصل. انا البصل وفلفل احمر وفلفل اخضر. انا كميه البصل دي انا مش هاخدها كلها للوصفه، نصها هاخدها للوصفه ونص تاني انا لوصفه تانية. بس انا قلت بما ان انا هفرم في المطحنه فبالمره. هنا ده 350 جرام من اللحمه، والبصل والفلفل انا فرمته وصفيت الميه منه كويس جدا. اديت لفه كده اللهم صل على النبي اللحمه. وبعد كده نزلت بقى كل الخليط اللي انا لفيته ده زي الفل يا بنات، زي الفل. وبعد كده حطيت يعني معلقه كبيره من البيكنج باودر. وبعدين حطيت 5 معالق من النشا يا بنات. في ناس بتحط دقيق، في ناس بتحط نشا. النشا احلى من الدقيق، النشا بتمتص كل السوائل. وكمان حطيت معلقتين من الفيجيتار العادي اللي هو البارد. تمام تمام. وبعد كده دعكتها كده في بعض بقى جامد. وبعد كده جبت البطرمان يا جماعه مغسول كويس ومتنشف ومدهون مسحه من الزيت كده. وبعد كده جبت السياخ الشيش طاووق دي، وبعد كده قسمتها بالنص وصبعت زي ما انت شايفه كده. بميل البطرمان ليه يا جماعه عشان اعرف ادخل فيه الكفته. تمام. وكمان ماسكه الزيت كده قدامي وبصبع بيه، يعني بدهن بايدي الزيت وبصبع بيه. تمام يا بنات زي الفل. هنا ما شاء الله عملوا لي كميه الله اكبر رهيبه. هنا جبت بقى خلاص بعد ما خلصت بالفويل وحته من الفويل وقفلي كويس جدا. انا مش عايزه اي حته تكون مفتوحه عشان ان انت تقفليه ده البخار هيتكتم جواه ويسوي ويخلي الكفته جوسي. تمام. بيجيب صينيه وتحطيها كده وتبقي مولعه الفرن على درجه حراره عاليه. وبعد كده تدخليه ما شاء الله مفيش نص ساعه وتلاقي بقى الريحه طلعت وبسم الله ما شاء الله، مش عايزه اقولك قد ايه. هنا ما شاء الله الفكره يا جماعه من تسويه الكفته في البطرمان ان هي بتبقى جوسي اكتر كتير من ما انت تحطيها في الصينيه وبتحطيها كده. لا دي بتبقى جوسي وطريه وبتحسي جوسي كده من جوه وجميله وطعمها فظيع. عايزه اقولك بقى التوابل طبعا توم باودر، بصل باودر، بابريكا، فلفل اسود، واحده من الماجي، ملح، كل اللي عندك، بهارات كفته، بهارات برجر، كل اللي عندك حطيه. زي الفل يا بنت زي الفل. عملنا بقى شويه رز كده بسمتي، تقريبا كنت عامله كوبايه الا ربع تقريبا حاجه كده. وبعد كده رز بقى الكفته. عايزه اقول لك عملت 17 واحده من الكفته بسم الله ما شاء الله من 350 جرام من اللحمه. تمام تمام. طبعا انا حطيت بصل وفلفل احمر وفلفل اخضر. تمام تمام. حط بقى البهارات اللي انت عايزاها. هنا بقى الصوص اللي طالع منها انا مسكت فرشه وقعدت ادهن بيه. بصي الصوص ده فظيع اهو يا جماعه. بلمع كده الكفته بيها ما شاء الله جوسي جدا وجميله. هتشوفيها دلوقتي وانا بمسكها، بس طبعا كانت مولعه نار. انا بالظبط خلصت على اذان المغرب بالظبط واحنا صايمين. كل سنه طيبين بقى ال10 ايام اللي هي قبل العيد. كل سنه طيبين يا جماعه. وصفات العيد بقى بدات وبالف هنا وشفا. واعملي بقى الكميه الرهيبه الجميله دي وادعي لي بقى دعوه حلوه. وما تنسيش بالله عليكي لايك وشير واشتراك في القناه. مع السلامه. بالف هنا وشفا. كل سنه